السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الأعزاء، وأهلا ومرحبا بكم في قناة يلا كورة. النجم المغربي وليد آزارو يتغنى بالنادي الأهلي ويعلن عن تفاصيل مهمة أثناء مباراة نهائي دوري أبطال أفريقيا، ويوجه رسالة مهمة لكل جماهير النادي الأهلي، ويتمنى العودة مرة أخرى لصفوف النادي الأهلي. تصريحات مهمة من معشوق الجماهير وليد آزارو، عشان كده لازم تتابع الفيديو للنهاية عشان تعرف كل التصريحات. ولكن قبل أن نبدأ اضغط لايك ولا تنسى الاشتراك بالقناة ليصلك كل جديد. المغربي وليد آزارو يتغنى بالنادي الأهلي ويعلن عن تفاصيل مهمة أثناء مباراة نهائي دوري أبطال أفريقيا بين الوداد المغربي والنادي الأهلي، ويوجه رسالة مهمة إلى كل جماهير النادي الأهلي، ويتمنى العودة مرة أخرى لصفوف النادي الأهلي. في تصريحات نقلتها جريدة المنتخب المغربية، صرح النجم وليد آزارو قائلا: أنا من عشاق ومحبي النادي الأهلي وجماهير النادي الأهلي، وجدت الدفء والحب والمودة داخل صفوف النادي الأهلي. لم أتعامل في حياتي في فريق أفريقي بهذه الاحترافية وهذا التقدم الكبير. النادي الأهلي منظومة كبيرة يعشقها كل من يدخل في صفوف النادي الأهلي. أتوجه بالتهنئة إلى كل جماهير النادي الأهلي بعد فوز النادي الأهلي بدوري أبطال أفريقيا والتأهل إلى كأس العالم للأندية المقام في المملكة العربية السعودية. تابعت جميع مباريات النادي الأهلي حتى وصل المباراة النهائية، وأنا أتابع النادي الأهلي كنت بنفس المشاعر ونفس الحماس وكأني ما زلت لاعبا في صفوف النادي الأهلي. في المباراة النهائية حزنت كثيرا حتى درجة البكاء عندما أحرز فريق الوداد هدف التقدم في صفوف النادي الأهلي، وكدت أطير في السماء من الفرحة عندما أحرز اللاعب محمد عبد المنعم هدف التعادل للنادي الأهلي. أعلن لجميع الأهلاوية بأني سأكون متواجدا في بطولة كأس العالم للأندية في السعودية، وذلك من أجل مساندة النادي الأهلي. أتوقع أن يكون النادي من الثلاثة الكبار في هذه البطولة، فهو أمر ليس بجديد على النادي الأهلي، وقد استطاع الأهلي تحقيق البرونزية أكثر من مرة. وأنهى النجم وليد آزارو تصريحاته قائلا: أتمنى العودة لصفوف النادي الأهلي من أجل تقديم كافة المجهودات والخدمات للفريق الأهلاوي، وأتمنى أن أتواجد في وسط جماهير النادي الأهلي قريبا جدا. في النهاية لو عجبك الفيديو اضغط لايك ولا تنسى الاشتراك بالقناة ليصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي قناة يلا كورة.